عليكم ورحمة الله وبركاته أحبابي. اليوم إن شاء الله نقدم لكم وصفة للناس اللي يشتكون من البلغم المترسب في الرئتين، وكذلك الأمر معهم بنفس الوقت كحة ناشفة. فالوصفة كالتالي: نصف كيلو عسل صافي، نصف كيلو عسل صافي من بذور الكتان. هذه بذور الكتان نطحنها نخليها بودرة. طبعا هنا عندنا عسل 500 جرام، بذور الكتان ناعمة 200 جرام، نخلطها على نصف الكيلو العسل، ونضيف إليه زيت اللوز كما ترون، زيت اللوز الحلو أيضا 50 جرام، نخلطه حتى يكون متماسك الجنس. استعماله ملعقة وسط قبل الفطور بساعة، وملعقة وسط أيضا قبل النوم بساعة، ويستخدم كمصوص، يستخدم كمصوص مرتين في اليوم تكفي ملعقة وسط. هذا بالنسبة للخلطة الأولى. الخلطة الثانية هي عشبة اسمها كزبرة البير كما ترونها على الشاشة، عشبة اسمها كزبرة البير. هذه تتميز سبحان الله العظيم، تنهي الإشكالية في القصبات وأيضا التحسس اللي يقوم في الصدر. هذه تطبخ نفس الشاي العادي، نجيب كوب مي ونحطه بالركوة، وناخذ بمقدار هذا ونحطه على الماء في الركوة، ونشغل النار حتى يطبخ كأننا نطبخ شاي عادي، وننزله نصفيه ونحط سكر حسب مزاجنا، ونشربه قبل الغداء بساعتين. ونستطيع نحليه بالعسل، ونستطيع نحليه بسكر النبات، يكون أفضل وأحسن. وهذا ينهي مشكلة الكحة الناشفة، وأيضا يقضي على البلغم. طبعا الاستعمال العسل يخلط قبل الاستعمال بشكل جيد، وهذه هدية لوجه الله تبارك وتعالى لكل إنسان بحاجة إلى هذا العلاج. والله هو المشافي، والله ولي التوفيق. والسلام عليكم ورحمة الله.